بعض الناس يقولون أن AK هو اعتقاد، هو رمز حقبة. ثيريس حرج في ذلك. AK مرادف للأقوى. هذا هو التفسير الأكثر كلاسيكية لجماليات العنف الروسي، حتى لو لم تكن مهتما بالأسلحة النارية مطلقا. إذن يجب أن تعلم، هذه البندقية المشهورة عالميا من الأمة المقاتلة. AK-47 بندقية هجومية من رأس الرجاء الصالح في إفريقيا إلى الشرق الأوسط سوريا، من آسيا الوسطى إلى شبه الجزيرة الكورية، من الهند الصينية إلى أمريكا الجنوبية. في أي مكان في العالم تقريبا يمكنك سماع البوب الكلاسيكي DDD من رصاصة AK-47. إذا كان K-47 هو أفضل مسدس في العالم، بالتأكيد سيختلف بعض الناس. ولكن إذا كان AK-47 هو البندقية ذات التأثير الأعمق والمبيعات الأكبر والأوسع نطاقا في العالم، لا أعتقد أن أي شخص يمكنه الاعتراض. إن تاريخ التطوير وأداء AK-47 شائع بالفعل. دعونا نلقي نظرة سريعة على كلاشينكوف، الأب البيولوجي لبندقية AK-47. يأتي الإلهام أثناء محادثة عارضة في مستشفى مصاب. بعد العديد من التجارب، طور AK-47 بتكلفة منخفضة وإخفاقات قليلة وقوة قوية وجلد خشن ولحم كثيف قوي ومتين. لا عجب أنهم يقولون لا تقارن الأفكار مع العباقرة. من السهل على الآخرين إنشاء عمل كلاسيكي. إذن هل فهمت حقا AK-47؟ كيف أصبح هو وقبيلته خطوة بخطوة ملك البندقية الحقيقي؟ سيأخذك هذا الفيديو إلى عالم نايك. همف، أنا لا أتفاخر. أعتقد منتصف القرن العشرين، على وجه الدقة السنوات التي سبقت الحرب العالمية الثانية وبعدها، إنها فترة الذروة لتطوير أسلحة المشاة الخفيفة. خذ البندقية الرشاشة الشهيرة في ذلك الوقت على سبيل المثال، تلك التي يمكن تصنيفها على أنها بنادق مشهورة. رشاش MB الألماني، رشاش تومسون الأمريكي، مدفع رشاش MB3، بيريتا في إيطاليا، بوبوشا السوفيتية ومدافع رشاشة أخرى. هذه هي الأسلحة النارية الكلاسيكية في التاريخ. ولكن بمجرد ظهور شقيقنا الصغير AK-47، ألم يتقاعد هؤلاء الرجال بخجل من ساحة المعركة العالمية؟ AK-47 هو السلاح الناري القياسي والذي يستخدمه الجيش. عمر الخدمة هو اعتبار مهم. الأصدقاء المذكورين أعلاه جميعهم أشباح قصيرة العمر. مدة خدمة السلاح الشائعة هي من 15 إلى 20 سنة فقط. وكان صوت AK-47 يهدر بسعادة أو غاضبا في جميع أنحاء العالم لمدة 70 عاما. بل مازح البعض. AK-47 هي بندقية مثالية، طالما أن هناك ذخيرة فإنها ستصبح مجنونة إلى الأبد. أكمل AK-47 عرضه الفردي الخاص به على المسرح العالمي. إنه سلاح يمكن استخدامه في أي بيئة وفي أي مكان يمكنك الوصول إليه. AK-47 باعتباره كلاسيكيا بين الأسلحة، ليس لها فقط مكانة لا يمكن الاستغناء عنها في تاريخ الأسلحة النارية في العالم، لقد أصبح حتى رمزا للثقافة الشعبية. إنه متجذر بعمق مثل كوك كول. إنه في كل فيلم تقريبا يمكنك مشاهدته. وفي الواقع، الصومال أفريقيا ووسط أفريقيا والشرق الأوسط ومناطق أخرى. الزئير هو الأشد شراسة والأكثر متعة هو AK-47. معناها، لقد تجاوزت لفترة طويلة نطاق الأسلحة الخفيفة. لا توجد بندقية أخرى في العالم يمكن أن تحظى بشعبية مثل AK-47، حتى وصلت إلى ارتفاع يصعب الوصول إليه من قبل الأسلحة النارية الأخرى. هو سلاح منقوش على علم موزمبيق، لديها موثوقية عالية للغاية. تشتهر في صناعة الأسلحة بأنها تعمل بجد. بغض النظر عن ظروف درجة الحرارة، يمكن الحفاظ على أداء الرماية لبندقية AK-47 في حالة جيدة. لا توجد مشكلة حتى في المياه الرملية والطينية. الشريك الأكثر ثقة للجنود في ساحة المعركة. تنهد خبير أسلحة صغيرة ذات مرة حول موثوقية AK-47. كيف تمنع رشاش AK-47 من إطلاق النار؟ لا توجد طرق كثيرة. ربما مع دبابة. يمكنك دفن AK في الرمال. ادفنه في الوحل. يمكنك إساءة استخدامه. جعلها الصدأ في كل مكان. لكنها ما زالت تعمل. يمكن أن يساعدك هذا السلاح في إنقاذ حياتك. في رأيي، تتمتع AK-47 بميزة كونها أفضل من الأسلحة النارية الأخرى. هذا رخيص. AK-47 مع دم روسي. السعر في السوق السوداء العالمية هو من 230 إلى 400 دولار.
طبعا هذه منطقة مستقرة نسبيا، ولا يوجد أيكي 47 دم روسي. هل يمكنك أن تتخيل كم هو رخيص؟ في إفريقيا كل ما يتطلبه الأمر هو أن تحصل دجاجة بياضة على أيكي 47 مزيفة. لنقل ذلك، ما عليك سوى معرفة كيفية تربية الدجاج. لديك الفرصة لتصبح أقوى شخص في المنطقة. شريطة ألا تقتل. لذلك يطلق على أيكي 47 أيضا اسم بطاقة الائتمان الأفريقية. في باكستان وأفغانستان الأمر مختلف. إنهم على طريق مستدام. قاموا بتأجير أيكي 47 مقابل $10 في الساعة. تدفق مستمر للرسوم. لا تقل أن هذه المجموعة من الناس لديها فتنة في مجال الأعمال. لذلك يعرف أيكي 47 محليا باسم سلاح الدمار الشامل لل10 يوانات. أنت لا تعرف مدى سهولة ورخص تكلفة نسخ أيكي محليا، مثل حيث حدود باكستان مع أفغانستان. هناك قرية أيكي الشهيرة المقلدة، قرية دارا. كم هي مدهشة هذه القرية؟ أكثر من 2600 شخص في القرية. تقريبا كل شخص يصنع بندقية. يمكن إنتاج 50,000 قطعة في السنة. أنواع مختلفة من الأسلحة النارية من سلسلة نايكا، ومئات الآلاف من الأنواع الأخرى من البنادق محلية الصنع. وتتكون العديد من ورش العمل في القرية من شخصين أو 3. مجرد مطرقة والصحافة هي كل ما يتطلبه الأمر لتقليد أيكا. تكلفة التقليد منخفضة للغاية. هذا هو أحد الأسباب التي تجعل من الصعب استبدال الأسلحة النارية من سلسلة نايكا. وبحسب إحصائيات غير كاملة، يوجد أكثر من 100 مليون أيكي 47 في العالم. هذا لا يشمل البضائع المقرصنة وورش العمل. وهذا يسمح لعدد لا يحصى من تجار الأسلحة بالربح من ذلك. اعتقدت أن مخترعه سيجني أيضا الكثير من المال، لكن بشكل غير متوقع. لوكا كان شخص فقير جدا حتى وفاته. جميع أنواع المعاشات الإضافية تضيف ما يصل إلى 14,800 روبل فقط. لم يكسب فلسا واحدا من بيع أيكي 47. قضى لوكا معظم حياته في تناقض مع القتل الجماعي بسبب اختراعاته. البندقية التي اخترعها خدمت الجيش الروسي لفترة طويلة، وهو السلاح الرئيسي. من الواضح أنه فخور جدا، لكنه مستاء أيضا من دور السلاح في ثقافة الإرهاب. في العام الأخير من حياة لاونكا، في رسالة إلى المطران كيريل غانديف، كتب: ألم روحي لا يطاق. ما زلت أسأل نفسي نفس السؤال: إذا كانت بندقيتي الهجومية قد أزهقت أرواح الناس كأرثوذكسي، حتى لو كانوا أعداء، هل أنا مسؤول عن وفاتهم؟ بالمقارنة مع كالعجوز الفقير والأبيض، ستونر مصمم M16 الخاص بنا، غني بالفعل وأصبح مليارديرا بطائرة خاصة. المصنع الأصلي لإنتاج مصنع بناء الماكينات أيكي 47 أيزهيفسك روسي المنشأ، كما أغلقت أبوابها في عام 2012 بسبب تغطية نفقاتها. لا يوجد أيكي جديد ونقي وحقيقي ولد في العالم. تريد أن تكون الملك الحقيقي، بالإضافة إلى قوتها القوية وحفنة من الإخوة الطيبين. أوضح ما سبق قوة ملك أيكي 47 نفسه، ثم دعونا نلقي نظرة على إخوته الطيبين. سلسلة أيكي هي عائلة أسلحة كبيرة، أشهرهم يجب أن يكون أيكيام. الجميع يعلم. بندقية هجومية من سلسلة أيكي هي سلاح أوتوماتيكي يعتمد على طريقة أوتوماتيكية موجهة بالغاز وطريقة قفل دوارة. تم تحديد هذه البنية الأساسية منذ بداية تصميم أيكي، ومع ذلك فقد خضع أيكي لبعض التغييرات من الإنتاج التجريبي إلى الإنتاج الكامل. يتم تصنيع النوع الأول من مستقبلات أيكي من خلال عملية الختم، لكن هذه المجموعة من المنتجات ذات نوعية رديئة. لهذا السبب تخلى الاتحاد السوفيتي عن عملية الختم وتحول إلى قطع الغلاف. إذن هناك النوعان 2 و3 من أيكي 47-1 إلى أيكي 47-3. لقد نضجت بنيتها الأساسية وعملية الإنتاج، لكن السوفييت شعروا أن البندقية الهجومية أيكي 47 يجب أن تكون أفضل. لذلك يتم طرح متطلبات أعلى من حيث بيئة العمل وتكنولوجيا الإنتاج وموثوقية العمل. طرفة إلى عام 1959، ولدت نسخة محسنة من أيكي 47 أيكيام، يمثل مظهره النضج الحقيقي لهيكل بندقية سلسلة أيكي. منذ أيكيام هو نسخة جديدة من ترقية أيكي 47. هو الأمثل في بعض التفاصيل، مثل الفم المائل المضاد للقفز من أيكيام. هذه هي السمة المميزة الرئيسية التي تميز أيكيام التي تم إنتاجها بعد عام 1963 عن أيكي 47. إن مبدأ مقاومة القفز في أيكيام بسيط للغاية. إنه لإضافة جزء من البرميل مائل إلى البرميل، مشطوف إلى اليمين،
بهذه الطريقة يمكن استخدام قوة غاز البارود لموازنة قوة الكمامة التي تقفز لأعلى عند إطلاق النار، وذلك لتحقيق الغرض من التصوير الدقيق. تحسين آخر لAKM هو تصميم المخزون المستقيم. AK-47 هذا الرجل الخشن ينحدر مخزون بندقيته قليلا إلى أسفل عند إطلاق النار على هدف. يوجد اختلاف طبيعي في الارتفاع من لوحة الكتف إلى الجزء العلوي من غطاء جهاز الاستقبال، يعادل ارتفاع أكتاف الشخص للعينين، رائع لاستهداف خد الناس. لكن هذا مخزون البندقية لا يتماشى مع برميل. عند الإطلاق سيتم بالتأكيد رفع كمامة البندقية لأعلى، مما أدى إلى عدم دقة الإطلاق الكافية. هذا أيضا حيث تم دائما انتقاد AK-47. لذا فإن فريق كال القديم لتحسين دقة التصوير المستمر لا تستخدم مستقبلات AKM مستقبلات القطع مثل AK-47-2 AK-47-3. بدلا من ذلك يتم استخدام طريقة ختم جهاز الاستقبال. يمكن طي قطعة من الصفيحة الفولاذية بسمك 1 ملم إلى شكل يو عن طريق ضربها على آلة التثقيب، ثم بعد مجموعة كاملة من الرعاية الصحية الكبيرة يتم الانتهاء من الإنتاج. هذه المعالجة لا توفر فقط المواد الخام وكفاءة إنتاج عالية، مثالي للإنتاج بكميات كبيرة. بعد سلسلة من ترقيات تقشير وحفر العظام، يرث AKM الأساس الممتاز لبندقية AK الأصلية. تم تبسيط الهيكل بشكل أكبر، مزيد من فقدان الوزن، يتم تخفيض تكاليف الإنتاج بشكل أكبر. أصبح النموذج الأكثر إنتاجاً في سلسلة نايكا. أكملت لاونكا أيضاً تصميم عائلة أسلحة حتى الآن، أسطورة لا تزال مستمرة حتى يومنا هذا. منتصف الستينيات أصبحت البنادق ذات العيار الصغير اتجاهاً لتطوير الأسلحة الخفيفة في العالم. لمواجهة هذا التغيير، طرح الجيش السوفيتي المتطلبات الفنية ذات الصلة لمختلف مكاتب التصميم المحلية. الفريق بقيادة لاونكا يفوز مرة أخرى. من بين جميع المخططات التي تفي بمتطلبات التصميم، فإن مخططها يحتوي على أقل تكلفة استبدال. بندقية من نوع جديد من تصميم لاونكا، تم تطويره على أساس AKM. اسمه AK-74. إنه في الأساس نفس بناء AKM، فقط عدد قليل من التعديلات بسبب التغييرات في عيار الرصاصة. تم تغيير مشبك الرصاص من الفولاذ إلى الألياف الزجاجية. التغيير الأكثر وضوحاً هو إضافة فرامل كمامة أسطوانية يقلل بشكل فعال من ارتداد السلاح. تأثير أقل على الرماة. تطور الطراز الأساسي لAK-74 أيضاً إلى نماذج مختلفة مثل البنادق الهجومية القصيرة والمدافع الرشاشة الخفيفة. بعد نهاية الحرب الباردة، طورت سلسلة AK أيضاً بنادق هجومية AK-101 وبنادق هجومية قصيرة AK-02 تستخدم رصاص الناتو القياسي 5.56 ملم. ترقية AK-47 الحديثة والإصدار المحسن AK-103 والاعتداء القصير AK-104 ونماذج أخرى. لكن هؤلاء المتأخرين ليس لديهم طريقة للتأثير على وضع AK-47 وAK-74 فقط للتصدير. إنه يسحق تماماً أنواع الأسلحة الأخرى. من بين 100 مليون قطعة سلاح ناري من طراز AK، فإن عدد المنتجات ذات المنشأ الروسي لا يمثل سوى حوالي منها. البقية مصرح بها من قبل دول مختلفة أو حتى نسخ مقلدة. داخل نظام حلف وارسو، قامت معظم الدول بنسخ الأسلحة في عائلة نايكا. أوائل ألمانيا الشرقية بيكن بنادق ويكر. البولنديون أكثر مباشرة. التقليد المباشر لأيكا لا تتغير حتى وفي بعض الدول غير الأعضاء في حلف وارسو. على سبيل المثال، حصلت يوغوسلافيا على إذن من الاتحاد السوفيتي لإنتاج بنادق من سلسلة AK في البلاد. تم تسمية النسخة اليوغوسلافية من AK-47 AKM M64 M70. إنه بلد مذهل في أيدي اليوغوسلاف. يجب أن يكون الشيء الأكثر غرابة الذي يظهر هو بندقية القنص M76. تعتمد بندقية القنص شبه الأوتوماتيكية هذه على AKM. تستخدم خرطوشة 7.92x57 من بندقية ماوس. إذا علمت كال القديمة عن هذا، تشير التقديرات إلى أن لوحة التابوت لن تكون قادرة على الصمود. لاونكا باعتباره أحد قدام المحاربين في الحرب الوطنية العظمى، لم يعتقد قط أن بندقيته سوف تتزود برصاص العدو في دولة أجنبية. أيضاً الشرق الأوسط، نسخة يوغوسلافية من بنادق M سيريز. حدثت تغييرات غير علمية على الإطلاق في العراق.
ولدى التقليد سلسلة تبوك وإكويديس من طراز إيكا المقلد، وهذا هو حزب العدالة والتنمية الذهبي للطغاة المحليين. إلى جانب ذلك، لقد نسخ العراق تقريبا كل بنادق حزب العدالة والتنمية. ما مدى تأثير بندقية إيكاي على العالم؟ في السوق السوداء الدولية يتم استخدامه كمعيار للحكم على مستوى عدم الاستقرار في بلد ما. إيكاي هو سلاح يمكنه بسهولة قتل النساء والأطفال. يوليو 2020 في منطقة أفغانستان، فتاة تبلغ من العمر 15 عاما بعد أن شاهدت والديها يقتلان على يد مسلحي طالبان في هجوم ليلي. لحظة حزن. حصل على إيكا 47 من المنزل وقتل 2 من رجال العصابات على الفور. تخويف الإرهابيين المتبقين بنجاح. يمكن ملاحظة أن صعوبة عملية إيكاي منخفضة للغاية، وكان إيكا 47 ذات يوم البندقية التي يحب رجال العصابات استخدامها، وغالبا ما يظهر في أيدي تجار المخدرات والمجرمين في الأفلام الروائية والدراما التلفزيونية، مما يؤدي إلى تأثير نفسي خطير على الجمهور. لذلك في عام 1989 حظرت الولايات المتحدة أيضا عمدا استيراد سلسلة إيكا 47 من الأسلحة النارية، والسبب هو أن لديها العديد من خصائص شكل سلاح هجوم. أن تقول أن حزب العدالة والتنمية رائع. تعد بنادق إيكا 47 وإيكا 74 من أكثر البنادق المصنوعة في تاريخ البشرية، الأكثر تقليدا، وهو أيضا السلاح الناري الأكثر استخداما، ويحظى بتصنيف شعبي كبير في العالم. إلى حد ما فقد كاد أن يغير مسار التنمية البشرية، لذلك لم يتم تصنيفها فقط كأول بنادق شهيرة في العالم، ويسمى أيضا رمز القوة البشرية المسلحة في القرن العشرين جنبا إلى جنب مع أوربيدجي بيزو. البنادق على قيد الحياة. إيكا 47 هو الأكثر إصرارا. منذ صنع الاتحاد السوفيتي هذا السلاح، ظهرت إيكا شرطة 47 في 92 دولة حول العالم. شارك في من الحروب منذ الخمسينيات. قتلت الرصاص من كمامة إيكا شرطة 47 حوالي 7 ملايين شخص، أعلى بكثير من عدد الأشخاص الذين قتلوا في القصف الذري الأمريكي لهيروشيما وناجازاكي في نهاية الحرب العالمية الثانية. هذا هو المشهد الذي لا يريد لاونكا رؤيته أكثر من غيره. قال ذات مرة: أنا غاضب جدا. معذرة، كيف وصلت بندقيتي في يد ابن لأد؟ حسنا، هذا كل شيء من أجل العرض. هل تعتقد أن ظهور بندقية إيكا 47 جيد أم سيء؟ ما رأيك في إيكا 47؟ هل هو الغضب أم الحيرة أم السعادة والأمل؟ مرحبا بك لترك أفكارك في منطقة التعليق. دعونا نناقش. حسنا، محتوى الفيديو الخاص بهذه المشكلة موجود هنا. الأصدقاء الذين يحبون الأسلحة الساخنة، أراك المرة القادمة.